الفلكسيبيليتي دو جو. الفلكسيبيليتي دو جو يعني الا ما كانتش طريقه واحده مناسبه في داك الماتش وكتشوف الفرقه الاخرى قارياك مزيان هي مسهل. اول حاجه كنبغي نبارك لجميع المنتخبات العربيه اللي تاهلت لامم افريقيا. اول مره في التاريخ كيتاهلوا 7 ديال المنتخبات افريقيه عربيه الامم افريقيا كاميرون 2022. مبروك للسودان ومبروك لموريتانيا التاهل ثاني مره على التوالي. والسودان اللي كانت من الدول المؤسسه للاتحاد الافريقي لكره القدم واللي شاركت في اول نسخ ديالها ومن بعد غبرات مده طويله رجعات الامم افريقيا. واتونسيون بالسودان، السودان معنا في المجموعه ديال التصفيات ديال كاس العالم. حذاري حذاري ثم حذاري من السودان. صراحه لي ماتش كاملين اللي شفت في هذه الجوله الاخيره والجوله ما قبل الاخيره كانوا عباره بحال شي ماتشات اميكال. شفنا دي ماتش استعراضيين بحال ديال الجزائر 4-0 وشفنا ديال مصر حتى هي 4-0 ماتشات استعراضيه. وكانت حتى جزر القمر حتى هي كانت مؤهله وكان ماتش بحال لي ماتش اميكال. بحال هاد لي ماتش هادو ما تقدرش تحكم على المنتخبات الافريقيه خصوصا الافريقيه، ما تقدرش تحكم بهم على القوه ديال شي منتخب والضعف ديال شي منتخب. كيبقاو ماتشات تجريبيين في اطار اقصائيات، كيبقاو اقصائيات شكليه. يعني اقوى المنتخبات الافريقيه دازت لا كوب دافريك والصح كيبقى في لا كوب دافريك وفي اقصائيات كاس العالم في الاقصائيات النهائيه. كنهضر بطبيعه الحال المنتخب المغربي داز من واحد المرحله انتقاليه وهو في اطار بناء، وحنا ديما كنبقاو في اطار بناء منتخب قوي ينافس. ديما كتسمعوا هذه الجمله ديال منتخب قوي ينافس. فينا هو هذا المنتخب القوي الذي ينافس على كأس إفريقيا منذ 1976 ونحن كنوجدوا ما عرفتش اللغة لا منذ 1976 ونحن نجهز في منتخب قادر على المنافسة في إطار إقصائيات كأس إفريقيا وفي إطار إقصائيات كأس العالم. بالنسبة للماتش المغرب مع بروندي، المنتخب والمدرب دخل بواحد التشكيله اللي كتبان لي 90% ابار زياش وامرابط اللي يكونوا اساسيين مع المنتخب، وهذه حاجه ضروريه. بالنسبه لي هذه هي التشكيله 90% منها هي التي تكون اساسيه، بالدليل بانه خلاهم يلعبوا اكثر من 75 دقيقه واكثر وقت ممكن يقدروا يلعبوا اونصومبل، يعني يلعبوا مجموعين باش ياخذوا الوقت بيناتهم ويتوالفوا بيناتهم. بعدا كخطه كنظن هذه هي الخطه الانسب والاصلح وكاع المصطلحات اللي تقدر تناسب اللعب واللعابه ديال المنتخب الوطني كاملين. وبالدليل بان 3-2-4-1 ماشي كيقولوا 3-5-2، ماشي هي 3-5-2. كيلعب بها زياش في تشيلسي، كيلعب بها سايس في وولفرهامبتون، وكيلعب بها حكيمي في انتر ميلان. علاش هذه الخطه هي الانسب للمنتخب الوطني؟ لان معروف اي منتخب عنده لعابه فودات صافي دير لعاب اللي محترف ستار كيلعب عليه. شي وقت كان دروغبا في الكوت ديفوار كيلعبوا على دروغبا، الخطه كلها مبنيه على دروغبا. صلاح في هذا الوقت هذا ديال مصر كيقول لك يديها باسي لصلاح، يعني الخطه كلها ملعوبه على صلاح. بحال السويد مع ابراهيموفيتش الخطه كلها كتكون مبنيه على واحد اللاعب. حنا عندنا تبارك الله بزاف ديال اللعابه اللي كيلعبوا بنفس الخطه، يعني المدرب كيحاول يخليهم اليز ويلعبوا بداك الخطه اللي كيلعبوا بها مع الفرق ديالهم شاك سيمين وكل ويكاند كيلعبوا بنفس الخطه. يعني الا جاوا المنتخب ولعبوا بنفس الخطه ودخل معاهم شي لعابه وتناسبوا وعطاو واحد الفيلينغ، عطاو واحد كيفاش كيقولوا الفيلينغ، عطاو واحد التجانس ما بيناتهم. زيد على هادشي النصيري والحدادي كيلعبوا في نفس الفرقه، هما وبونو راكم عارفين سيفي، يعني كيمشيو ويجيو اونصومبل. يعني هاد التجانس هذا خصنا نخرجوا منه شي حاجه. داكشي علاش المدرب ارتأى يلعب التشكيله كالاتي، واللي كما قلت في الاول هي التشكيله اللي غادي تكون 90% ابار واحد جوج ديال لي بوست. انا كنظن بلي مرابط غادي يكون تيتولار ومعاه زياش اللي غيكونوا تيتولار. هذه هي التشكيله ب 95% اللي غادي تكون في كاس افريقيا ان شاء الله في التصفيات ديال الا كانوا لي بليسور. والايجابي اللي كاين في هذا ليفيكتيف هو اي بوست عنده جوج ثلاثه ديال اللعابه. هذا هو المكسب الحقيقي اللي اكتسبناه زعما الصراحه في هذا المنتخب، وهذا الشيء اللي يقدر يحقق حاليلوزيتش وحيد حاليلوزيتش. المهم ما نطولش عليكم، ندخلوا ديريكت في التشكيله الاساسيه اللي بدا بها المنتخب. اكرد سايس شاكلا في الدفاع، مسينا لي لاتيرو وحكيمي في الجناب. برقوق تعربت كانوا دي ميليو ديفونسيف غولايور مع لاطاك، وسط ميدان كيربط ما بين الدفاع والهجوم. حكيمي ومسينا كيوليو ميليو دروا ميليو غوش. املاح
الحدادي بالتناوب هما بجوج كيوليو 9 سا ديبون ديال الكره منين جايه. الا كانت جايه من لا دروات كيدخل حدادي، كانت جايه من لاغوش كيدخل املاح. هما اصلا اجنحه كانوا لاعبين بحال دي فوزيلي. 9 بحال الشكل ديال غريزمان اللي كيعرفوه في البارسا، بحال الشكل ديال غريزمان. المهم كانت هذه هي التشكيله ديال المنتخب اللي بدا بها الماتش، واللي تقريبا سلا بها الماتش، حيت لعبوا حتى لدقيقه 78 76 واقيلا. عاد دار البريمير شونجمون ودار بوست بار بوست وبدل ماسينا حيت بليسور ما كانش ناوي يخرجو، كان غادي يخليه. صراحه الماتش ما كانش فيه بزاف ما يتحلل، ما كانش فيه بزاف ما يتقال. خديت لكم كيلكو سيكونس، خديت واحد اللقطات صاوبتهم اون 3 دي، غادي نحاولوا نحلوهم كاملين ونديطايوهم كاملين. خليكم معنا ما تمشيوش بعيد، كملوا الفيديو انا مزاو. كما كتشوفوا في هاد لاكسيون هادي هكا كره كانت كتبنى من الخلف. ملي كتكون كره سواء عند سيس سواء عند شاكلا سواء عند اكرد، يا كيخرج تاع رابط يا كيخرج برقوق كيروليي مع لاطاك. الا خرج تاع رابط ولا خرج برقوق عاوتاني داك الجوج ديال لي ميليو اوفونسيف اللي كاينين كما كتشوفوا هنايا الحدادي واملاح، واحد كيولي يلعب 10 وواحد كيخرج يدوموندي لا بال باش يخرج الميليو التيران ديالهم، وواحد كيدوز في الظهر ديالهم والنصيري كيديماركا. نخليكم تشوفوا لاكسيون كامله ونعاودوا نحلوها. هذه اكسيون خديتها من الماتش، كانت في الدقيقه وقيله 46. هذيك لاكسيون ديال الحدادي باش كان غيماركيها هو يجبدها الجول، هكا تيراها للجول ولكن جبدها اون فين كونت جبدها الجارديان. الكره بدات من اللور من عند سايس. كما كتشوفوا الاظهره كيطلعوا. كانت غالبيه ديال لي زاكسيون ديال المنتخب سواء لي زاكسيون اللي نجحوا اللي وصلوا للبوطو ولا لي زاكسيون اللي ما وصلوش للبوطو، كتلقى هاد الديناميك ديال اللعب ديال لي لاتيرو بجوج حكيمي وماسينا كيوليو دي زيلي تاع رابط وبرقوق كيحاولوا يروليو الميليو مع لاطاك. واحد فيهم كيخرج يدوموندي لا بال والثاني كيحاول يلقى ليسباس في الظهر ديال لي ميليو التيران. نصيري سوا كيدوموندي كره سوا كيخرج على الجنب وكيخلي الحدادي يدخل لاطاك، وبالتالي داكشي علاش قلت لكم الحدادي 9.5 في شي لقطات كيولي 9 وشي مرات كيولي 10. وزياده على هادشي كتلقى اللعابه في الكاري 18 بكثره، يعني الحدادي وكيزيد يدخل حكيمي في الدوزيام بوطو ولا بروميي بوطو، ماسينا نفس الشيء بروميي بوطو دوزيام بوطو على حسب منين غادي تسونطرا، وكيزيد معاهم برقوق وتاع رابط داك النص خبزه اللي في 18 متر. وفي الكاري 18 كتلقى الحدادي والنصيري ومعاهم ماسينا الا كانت كره من لا دروات والا كانت كره من لا غوش كتلقى في الدوزيام بوطو ديما حكيمي. ندوزو للحاله الثانيه. خديت لكم بزاف ديال الحالات داير فيها ايمن، عرفتي هذوك داير فيها بحال داك هذاك الحكم الدولي اللي كتجيب بين سبور دولي، ما عمري شفتو شي مره وقيلا حكم شي ماتش، حكم رابع في كاس العالم، دايرينو حكم دولي وكيفهم على كولينا. هاد الحالات لا الاولى اللي فاتت ولا الثانيه اللي غادي تشوفوا دابا، هكا كانت طريقه بناء الكره من الخلف من عند المنتخب الوطني المغربي، ماشي بحال لاكسيون الاولى فعود ما يخرج املاح خرج الحدادي اللي ولا 10. فهاد المره ما دخلش للكاري 18 باش يطلب كره للنصيري باش باساها له، ولا 10 هو اللي خرج دوموند على بال. نصيري ديماركا، حكيمي وماسينا في اي اكسيون كتلقاهم بحال الصاروخ هكا طلعوا بجوج بهم. حكيمي ونصيري كاين شويه ديال الفيلينغ ناقص بيناتهم، واحد شويه ديال التفاهم، خاص غير شويه ديال التفاهم وتكون شويه ديال ليفيكاسيتي وراك للبيوت. في هذه اللقطه هذه الفرق ما بين الحاله الاولى والحاله الثانيه هو ان الحدادي اللي لاعب 9 و 10 هو اللي خرج يطلب كره، واملاح دخل مع النصيري للكاري 18. يعني الكثافه العدديه ديما كتكون في الكاري 18، يعني بغينا 2-3 يكونوا في الكاري 18 حيت النصيري سي با ان تكنيسيان باش يكون في الكاري 18 بوحدو. يعني النصيري ما يقدرش يدريبلي لك 1-2، النصيري كتعطيه كره كيماركي سوا بالراس سوا بالرجل، خصو يكون في 18 متر قريب للشبكه. ما عرفتش مرات كيضيع، ولكن هداف هو بحال الشكل ديال جيرو. سي با ان دريبلور الذي يبقى كيدريبلي في كره باش يماركي لك وتسنى هو اللي يجيب لك 3 بوان. النصيري خصك تعطيه كره زوينه باش تدخل. داكشي علاش المدرب كيحاول يكثر وتكون الكثافه العدديه في الكاري 18. يعني الحاله الاولى اللي شفنا خرج فيها املاح يشد كره هو اللي غيريكوبيري كره باش يحاول يبني الهجمه، شفنا الحدادي يدخل ولا 9 اوتوماتيكمون ولا 9، وشفناها حتى في لاكسيون ديال البيت اللي غادي نشوفوها من بعد. في لاكسيون اللي خرج الحدادي ولا 10 هو اللي ولا مونور دو جو وشدها من عند تعربت، ولا املاح 9.5. هاد الحالات بجوج اللي شفنا
لا الاولى ولا الثانيه، كيفاش الكره كانت كتبنى من الخلف ليكيب ناسيونال. بالنسبه للحاله الثالثه كتختلف شويه على الحاله الاولى والحاله الثانيه. علاش؟ حيت الطريقه ديال الخروج ديال الكره ماشي نفس الطريقه. داكشي علاش هضرت في الماتش اللي فات على الفليكسيبيليتي دو جو. الفليكسيبيليتي دو جو يعني الا ما كانتش طريقه واحده مناسبه في داك الماتش وكتشوف الفرقه الاخرى قارياك مزيان، تحاول تغير من الطريقه ديالك وتلعب بطريقه اخرى، اللي وحده منها تقدر تكون الكرات الطويله. وحنا عندنا جوج ديال لي لاتيرو حكيمي وماسينا اللي كيطلعوا سراع بزاف، يعني نقدروا نستافدوا منهم في الكرات الطويله والكرات اللي كتسونطرا من الخلف وكتجي لعندهم ويقدروا يلعبوها دي سونتر للنصيري ولا الحدادي. وحتى في هذه الحاله هذه كتلقى الكثافه الهجوميه والكثافه العدديه في الكاري 18، وهذا هو الاهم. كما كتشوفوا هنايا الكره ديما كانت كتبدا من اللور، ولكن ماشي بالضروره كانت كتبدا عند سايس. هذه الكرات لعبات مرارا وتكرارا في الماتش. الكره كتكون عند سايس ولا عند شاكلا في نفس الوقت ولا اكرد، كتسونطرا سواء عند ماسينا، ومي كتسونطرا هنايا عند ماسينا وكيكون هو اون بوزيسيون دو سونتر، كتلقى النصيري بطبيعه الحال ومعاه النفيدمي الاول والثاني املاح اللي كيخرج للبروميي بوطو، وحدادي كيكون معاه حتى هو في الدوزيام بوطو مع النصيري، وحكيمي كيتسنى الدوزيام بوطو من ليه. ونفس الشيء ملي كيكون كيسونطري حكيمي كتلقى ادم ماسينا حتى هو كيساين في الدوزيام بوطو. ثلاثه ديال الحالات كيبينوا كيفاش الكره كانت كتبنى من الخلف وكيفاش المغرب كان كيقدر يبني الهجمات ديالو، يقدر يعني كيماركي، يعني كان كيقدر يماركي كل هجمه راه نخرجوا 20-0. عموما كانوا بزاف ديال الايجابيات اللي ذكرناهم حتى في الفيديو الاول، منهم ادم ماسينا، والحمد لله لقينا اريار غوش اللي زوين الصراحه، تقدر تعتمد عليه وتقدر تلعب به ماتشات كبار. وقدرنا نعرفوا التشكيله ديال المنتخب الوطني ب 95% اللي غيبدا بها سوالاكا ولا التصفيات ديال كاس العالم. ولكن مع ذلك كاين بزاف ديال النواقص والسلبيات اللي خصو يخدم عليهم المدرب بهذا ليفيكتيف هذا. ماشي راه ما نجيبوش شي لعابه اخرى من كوكب اخر، هادو هما اللعابه اللي كاينين، وهادو هما اللعابه اللي يقدر يخدم بهم داك النواقص اللي كاينين. من النواقص اللي كاينين هو ان المغرب من الاول ديال الماتش هو حاول في النص ساعه الاولى حاولوا يلعبوا واحد الضغط عالي، وداك الضغط عالي ما جابش نتيجه، وكانت كره كتقدر تخرج من عندهم بسلاسه وبكل سهوله. يعني طيح مع فرقه جوز ديال الكره، يعني قلايه كطيح مع الكوت ديفوار، كاميرون، الجزائر، مصر، تونس، يعني غادي تضغط عليهم ما تصرهبهمش داك الضغط، وغادي يقدروا يخرجوا لك بكره، وغادي يقدروا يهجموا عليك ويديروا محاولات خطيره ويقدروا يماركيو عليك. حنا مع بروندي ما كناش كنقدروا نقطعوا كره، وبالدليل باننا درنا 4 ديال لي فوت دوفون الكاج ديال منير، يعني 4 ديال لي فوت في بريمير ميطون و6 ديال لي فوت في الدوزيام ميطون. 6 ديال لي فوت في الدوزيام ميطون يعني تكون لاعب مع فرقه اللي عندها القامات طويله ولعابه اللي طوالين وكيلعبوا على لي بالاغيتي، يعني فرقه تكون مشلله كتعرف تلعب لي بالاغيتي بحال الشكل ديال فنلندا والايسلاند، داك اللعب ديال لونغلوفون. تعطيه 6 ديال لي كوفرون هكا حدا الكاري 18 منها غتماركا وحده السور. بروندي راه ما قدرتش تماركي، ولكن طيح مع منتخب صحيح والبوان فور ديالو هو لي بالاغيتي، لي كورنر ولي بالاغيتي ولي سونتر، وكيكونوا عنده القامات طوال مشيتي فيها عمو. لذلك خدينا واحد لاكسيون ديال اكرد في الدوزيام ميطون، ولكن كانت حتى في البريمير ميطون المدرب من بعد نص ساعه شاف باللي اللعابه ما كانوش كيقدروا يقطعوا كره، وكانوا كيديروا دي فوت اللي خطيرين على البوطو ديال المغرب. كانت كره كتخرج عندهم من الغارديان ولا من لا ديفونس، كانت كتخرج كره كانوا اللعابه كيخرجوا كاملين، لا ديفونس كتوصل حتى للميليو تيران، الكره كتبنى، ولكن هما كانوا كيقدروا يخرجوا باللعابه، وكنا كنضطروا نديروا لي فوت في هاد لا زون الخطيره هنايا. منتخب اللي كيعتمد على الكواري الطوال ولي فوت ولي كورنر لي بالاريتي، عنده قامات طويله، غدير معاه 5 ديال لي فوت بحال هاد الماتش درنا 11 الفوت بالضبط، غتمارك عليك وحده كون هاني. هاد لي فوت هادو كانوا يقدروا يداروا في النص الثاني اللي عندهم، يعني من الاول تقتل الهجمه. فوت تكتيك كتسمى، فوت تكتيك تقدر ديرها عندهم، يعني ما قدرتيش تقطع كره دير فوت كما كيديروا المان سيتي، كيعطيوك فوت عندك وكيرجعوه هما اللور. يعني تضرب بحال دابا مثلا كره عندهم طيح واحد تما نصيري يضرب واحد، الحدادي يضرب واحد، طيح فوت رجع حنايا اللور، ما كنتيش كتقدر الكره تقطعها هكا خاصك دير. حنايا لا كنا كنخليهم يخرجوا بكره، حنا كنتكيو عليهم ما كنديوش كره،
وبالتالي كتولي هجمه خطيره علينا. رانا من بعد السي حليلوزيتش زيروا لي لين ويرجعوا شي شويه اللور ويديروا واحد لو بريسينغ خفيف ولا ديفونس شويه تكون باص اللور باش على حساب الكواري الطوال كما قلنا نحاولوا نشوفوا لاكسيون. لعب بها المغرب من الدقيقه 35 حتى الفان د ماتش، ومنها جا البيت اللي شفناه ديال تعربت. اللعابه كانوا كيبقاو في الميليو تيران في السيركل، الكره كانت كتخرج هما كياخذوا الراحه ديالهم كيبنيو الهجمه ديالهم. هنا قطعها تعربت المره الاولى، دارها تعربت شي 3 ديال الخطرات منهم دازت وحده هي اللي ماركاها الحدادي. لا ديفونس رجعت شي شويه اللور ليلين سدو، وهذه نقطه ايجابيه كنت هضرت عليها في الماتش الاول اللي هي الا ما كنتيش قادر تلعب بواحد الخطه وكتشوف الخصم قاريك حاول تبدل الطريقه ديال اللعب ديالك، حاول يبدلها. قدرنا نماركيو مالغري ماركينا بيت واحد وحاولنا نماركيو وكان الماتش 100 مقتول، ولكن راه كاين بشائر وبحال هاد لي ماتش هادو كيكونوا سيف ذو حدين، يعني تربح بنتيجه كبيره نبقاو نفخوا فيهم والمغرب ماركا 8 والمغرب ماركا 7 عاوتاني ونبداو في داك الهيلمان ديالنا. الا ما جابش الله كنبقاو ما كاينش ايوا ما تسناو منهم والو. خلينا هكا ما متفائلين ما متشائمين، نتمنوا لهم الخير ونتاهلوا ان شاء الله لكاس العالم ونديو كاس افريقيا. علاش لا، عندنا الامكانيات باش نديو كاس افريقيا. وبهذا كنسالي الفيديو واقول لكم الى موعد لاحق وفيديو جديد ان شاء الله. يا مسهل.